عذروني على قساوة المشهد. هلا حبايبي، اليوم وصلنا طلبية من page ورق عنب، وكنت كلش متحمس اذوق اكلهم لان كلش هواي حمدولي بيه، وكل شغلهم يشتغلوه بالزيت الزيتون. الشكل كلش يشهي وريحة الورق عنب تاخذ العقل، وهذا المنظر يشلع قلب الناس اللي يحبون الحموضة. كلف وترتيب اذا تلاحظون شغله مرتب كلش، وبدون مجاملة الطعم فد شي رهيب. هذا الطبق يكفي من شخصين الى ثلاثة، ومشكل باللهانة والورق عنب والبصل، واني كلش احب لچعة الجدر اللي تكون مقسبة، يا سلام تموع بالحلق. سعر هذا الطبق 15,000 دينار، والنفر بسعر 5000 دينار. ايضا عندهم طبق اندومي وورق عنب، هاي اذا كنت من محبين الاندومي هذا ال mix راح يفيدك. سعر الطبق الصغير ب 5000 دينار. ايضا حبيت اجرب هذا الطبق شيء جديد، فته مع ورق عنب mix رهيب، والسعر ايضا 5000 دينار، والطلب يكون حسب رغبتكم، لحم او بدون لحم، والتمن اللي يستخدموه عنبر، والمميز اللحم اللي يستخدموه ذبح عراقي. الطبخ يومي والتوصيل بدون حجز، مستعدين يجهزون كافة المناسبات.